ودخلنا بحالنا للدار، وهنايا بدينا نوجدوا او نحضروا العشاء ديالنا اللي غيكون وصفه او وجبه عراقيه. اختي هي اللي غتحضرها لنا بحكم ان راجلة عراقي، يعني تعلمت بزاف الوصفات العراقيه. ومن هاد الوصفات اللي كتحمقني انا بعدا الملوخيه، بعدا انا كنحماق عليها، يعني كان من الخضر اللي كتعجبني بزاف. وغنديروا الرز بالباميه او الملوخيه والطريفات تاع اللحم. المهم هذه هي الملوخيه اللي هذا خديناها طويله، ما بغيناش نشريو، نورمالمون كنشريو بعض المرات كونجلي، مي استعملنا هذا النهار هاد طريه زعما. وحيدنا لها غير الراس، درنا 5 الصوص تاع الثوم. بالنسبه للحم حنا طيبناه في الماء و7 البهارات، يعني غتمشيو عند العطار او عند الناس اللي ساكنين في اوروبا، كاينين المغازات تاع المغاربه او الترك، عندهم ساشي فيها 7 بهارات. عند بالنسبه للمغرب كاين هذاك راس الحانوت، يعني فيها مجموعه ديال التوابل. هادو هما الطريفات، يعني كيكونوا طريفات صغيورين باش كل واحد كيغرف. ملي كنحطوا الرز بوحدو ولا صوص بوحدو، وكيهزوا الرز بوحدو في الطبسل ديالو او البلا ديالو، وكياخذوا طريف تاع اللحم مع ديك لاصوص. المهم هانتوما غتشوفوا الطريقه التحضير ديالها جد سهله ولذيذه بزاف. كنصحكم انكم تجربوها، لان فعلا كاين شي وصفات عراقيه لذيذه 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 بزاف. المهم مره غنجيب لكم وصفات بحال هادو. هنايا في هاد الطنجره هادي خديناها وغنديروا فيها شويه الزيت، تقريبا واحد نص كاس تاع الزيت. غنديروا فيها الصوص تاع الثوم باش يتقلاو مزيان ويعطيو هذيك الريحه المذاق ديالها. غنخليهم يتقلاو بحال يتحمروا شويه. وهنا غنضيفوا عليها الباميه او الملوخيه. هاد الملوخيه هادي طريه، يعني ماشي كونجلي. حيدنا لها غير الراس وغسلناها مزيان، ودابا درناها على الثومه. غنضيفوا لها شويه الملحه، لان ردوا البال ان اللحم ديجا طيبناه بالملحه وهذه، يعني ما تحاولوش تكثروا بزاف الملحه باش ما يجيكمش هذاك الشيء مالح. وتحاولوا تخلطوها، ولكن ما تسكتوش عليها، يعني ما تهرسوهاش. المهم نحاولوا نبقاو نخلطوا مزيان بحال هكا حتى باش ما تحرقش لينا. المهم وغنغطيو عليها ونخليوها واحد ندب عليها شويه، وديك الساعه غنزيدوا لها المكونات وحدين اخرين. هنايا غندوزو ملي حسينا بها صافي دبلات شويه، وهذا غنزيدوا لها المرق ديال اللحم اللي صوبناه في الاول باش طيب لينا. وغنغطيو عليها ونخليوها. دابا ملي دبالت، يعني ما تحاولوش انكم تحركوها بالمغرف، بالاحسن حركوا بهكا بالطنجره، يعني الطنجره اللي حركوها باش ما تهرسش لكم الملوخيه. ومن بعد نغطيو على الطنجره ديالنا ونخليوها طيب على خاطرها. هنا غناخدو مقله صغيره وغنطيبوا فيها هاد المطيشات الحك. هنا كاين جوج حكاك صغار، كانت عندكم كبيره ديروا وحده بركه. بالنسبه للمطيشه تقدروا ديروها ديريكت، ولكن من احسن باش تعطي واحد الطيبه احسن ومذاق زوين انكم تقليوها. يعني ملي كتقلى كتعطي واحد المذاق غزال يعني في الطياب، ما كتبقاش هكاك دايره، يعني كطيب كتمزج مع الخليط اللي غتخلطوه معها، وكيعطي واحد لوغو زويون. المهم هنايا كيف ما كتلاحظوا درنا الزبيته ودرنا مطيشه الحك ديالنا، وغنبقاو نحركوا فيها بحال غتحمر، يعني بحال غطيب صراحه. هانتوما شفتوا اللون تبدل. وبعض المرات ملي كديرها هكا كتقدرك في معدتك، هذه لا يعني صحيه وزوينه، كتعطي المذاق اكثر زوين. هنا غنزيدوها على الملوخيه فوالا، وغنشدو بشويه نحركو، ولكن ما نحاولوش نمعسو الملوخيه ديالنا. الا كنتو غتحركوها بالمغرف حاولوا انكم تخلطوها بشويه. هنا كنزيدو المرق ديالنا، وغنزيدو حتى طريفه اللحم، لان باش صافي نخليوها طيب على خاطرها، باش تجينا مع وقت الرز هو هذاك. الحمارات ديجا طايبه مزيان.
هانتوما كيف ما كتلاحظوا انني بالنسبه للثومه راه خليناها هكاك، ملي غتزيد طيب يعني غتولي طيبه بزاف، ما غتحسيش بها. هاد الطريفات هادو تاع اللحم بحال الملج، يعني صغيورين، من بحال الكتاف ولا مع شنو كيقطعوهم لك صغيورين وكيجيو لذاذين. المهم هنا زدنا المرق تاع اللحم اللي درنا، وغنحاولوا ان هذيك المريقه ديال الطوماطو داكشي نزيدوها نخويوها على بحال نتوما كيف ما كتلاحظوا، يعني نخويوها على اللحيمه باش تدخل في هذاك المذاق وتدخل فيها العطريه. هكا كنديرو لها صافي، من بعد نغطيو على راسها وغنغطيو عليها وغنخليوها. ودابا غندوزو الروز اللي غنصاوبوه. الروز اللي غنديروه هذا بسمتي اللي ماركه ديال العالمين، يعني لي دغابو لي دو العالم، ماركه شعلان، زوين هذا. الروز ديالو طويل وكيجي لذيذ. المهم هذا الثمن ديالو راه 5 كيلو ب 13 اورو. كتعرفوا مع راجل اختي من النوع اللي الوجبه المفضله عنده هما الروز، الوغ دائما الروز باشكال وانواع عندهم. المهم هنايا كنديروا على حسب، درنا بالكاس على حسب كل واحد عنده. تقريبا غنديروا 5 الكيسان، يعني احنا 5 الناس غنديروا 5 الكيسان باش كل واحد يجيه طبسيلو عامر. هذا ما كان. حنا هنا كيف ما كدير لاحظتوا، هنا غنغسلوا الروز مزيان مزيان حتى يتحيد منه النشا. من بعد ديروه تخليوه في الماء تقريبا، يعني الماء ما يكونش كتير، يكون فايت الروز بواحد 1 سنتيم. هانتوما كيف ما كتلاحظوا يعني ما كاينش الماء بزاف. هنا دايرين 1 سنتيم اللي فايت الروز. ومن بعد غنزيدو الملحه وغنزيدو حبه الهيل اللي مطحون. راه كتباع باغتو دابا الحمد لله عندنا هنايا في اوروبا، يعني من حتى واحد ما كيقول راه ما كاينش، كاين كلشي الحمد لله. هذه هي حبه الهيل اللي كاينه. اللي زدنا تقريبا زدنا معلقه صغيره وخليناه مرقد. هذا الروز كيف ما قلت لكم المينيموم نص ساعه، يعني ساعه ساعتين. راه شحال ما زدتي خليتي كيعطي واحد المذاق وكيصدق الروز زوين في الطياب، ما كيتعجن ما حتى حاجه، بالعكس كيبقى هكا حبه على حبه و ولذيذ. المهم خصوصا بسمتي هذا. وعاوتاني كاين الروز اخر ديال العنبر، ما نعاودش لكم عليه، المذاق ديالو غزال غزال غزال. فوالا حنا كنخلطوا هكا داكشي الملحه وحبه الهيل اللي زدناها وخليناه. من بعد ما خليناه واحد ساعه ونص، يعني ما خليناش ساعتين، خليناه ساعه ونص. دزنا دابا الطنجره هذه درنا فيها الزيت تقريبا واحد 3 المعالق حتى 4 المعالق ديال الزيت، وخوينا داك الروز اللي كنا مرقدينه هو اللي زدناه ديريكت، يعني ما زدناش فيه الماء لا حتى حاجه. فوالا غنديروه. هانتوما يعني نصف 1 سنتيم اللي فايت الروز، لا اكثر ولا اقل، يعني باش كيف ما قلت لكم باش ما يجيش معجن. المهم هنا كنخلطوه غطيناه، يعني في الاول جهتنا على البوطه باش يلا طلع هذيك الغليه الاولى، ومن بعد نقصناه مزيان باش يطيب على خاطرو. تقريبا خدا لينا الروز واحد 15 دقيقه. ها هو وجد لينا الروز، يعني ما نعاودش لكم جا صدق غزال. هانتوما ما معجن ما والو، ولاصوص حتى هي وجدات، يعني ما بقى لينا غير اننا نحطوا العشاء ديالنا ونتعشاو.
بالنسبة للتقديم يعني تقدري ديري كل واحد طبسيلو تاع الروز وزلافة فيها هاد لاصوص، أو ديري في طبسيل واحد الروز بوحدو ولاصوص بوحدها، وكل واحد يسيرفير راسو، يعني يدير راسو في طبسيلو، سواتينا نديرو فوق منو ولا يدير زلافة فوق فيها لاصوص ويبقى ياخد بشوية بشوية. المهم هذه هي طريقة التقديم، ونتمنى أن الوصفة ديالي عجباتكم ورافقتكم، وأنكم استمتعتوا معايا كذلك في الجولة اللي درتها معكم. نخليكم على خير، تهلاو براسكم، مع السلامة.